الرحيم. راح نعمل في هذه التجربة الثانية دائرة تنتج لنا أصوات شبيهة بالألارمز التي نسمعها عادة في كثير من الأجهزة، مثل الساعة الإلكترونية أو مثل الألارم ممكن تسمعه في مبنى عند حدوث حريق إلى آخره. فتجنريت ساوندز مثل ما شفنا في الحصة الماضية، كيف إنه العداد ممكن أستخدمه to generate different frequencies. وهذه الفريكونسيز بنستخدمها احنا في الرينج اللي مسموح، اللي هو بين تعال نقول ال 100 هرتز ولغايه ال 20 كيلو هرتز، لاصدار اصوات مختلفه. راح نشوف في شغلنا بدنا نحاول نصدر الصوت التالي في الاول. طلع على الشاشة، نعمل هذا الصوت. والصوت الآخر، وهذا اللي راح يبدو شوي شغل منكم انتم، شوي شغل بسيط يعني، فكرته بسيطة إن شاء الله، اللي هو البيب 4. سأنتقل الآن إلى الوايت بورد علشان نشرح كيف ممكن أنه نعمل هذه التجربة. أوكي، راح نجيب 3 عدادات. إذا لم يتوفر لكل طالب 3 عدادات، سيشترك كل طالبين على كت واحدة. العدادات اللي هم نفس العداد ال 7463 اللي استخدمناه في الحصة الماضية، واللي المفروض أنكم الآن تعرفوا تشتغلوا عليه. راح نربط 3 عدادات على التوالي بحيث أنه أعمل 12 بت كاونتر. هذول كلهم راح يشتركوا بنفس الكلوك انبوت. لكن اول واحد الكاونت انيبل تبعه بيكون always on. تي سي للعداد الاول نحطها على الكاونت انيبل للعداد الثاني. طبعا مثل ما تعرفوا ال 7463 له اثنين الكاونت انيبلز، فبدك تربطها على الاثنين على اساس نبني عداد من 12 بيتس. كل تي سي لمرحله بروح للكاونت انيبل للمرحله اللاحقه. طبعا الماستر ريست والباراليل لود بدكم تعملوا لهم دي اكتيفيشن مثل ما علمناكم في الحصه الماضيه، فما راح ارسمهم. هذا شغلك يعني انك تحضر كيف احط بقيه الاجزاء. طبعا هذا العداد راح يكون عباره عن 12 بت كاونتر. وكما قلنا في الحصه الماضيه، لما بتدخل فريكونسي معينه راح ندخل احنا كلوك تقريبا 1024 هرتز. فاللي راح يصير معي انه هذه الكلوك راح تصير تتقسم على اثنين مع الاوتبوتس. يعني هون راح يكون في عندي 512، هون راح يكون في عندي 256، هون 128، هون 64، هون 32، هون 16، هون 8، 4، 2، 1 نص وربع هرتز. طيب، فراح ناخذ احنا اما من ال 512 او ناخذ من ال 1024. ممكن ناخذ من ال 1024. اذا اخذنا هاي الاشاره ودخلناها على اند جيت واخذنا من الواحد هرتز، اخذنا مثلا من الواحد هرتز ودخلنا كمان على الاند جيت هذه، اللي راح يصير معاي الاتي. في عندي اشاره اللي هي 1024 هرتز، طبعا سكوير ويف بتروح بين الصفر والخمسة فولت، وهاي كونتينيوس. اوكي، هاي 1024 هرتز، وراح نعملها اندنج مع 1 هرتز.
ال1 هيرتز راح تكون كالآتي. طبعا الرسم مش يعني مش 100%، لكن الفكرة انه راح نعمل اندنج بيناتهم هذول الاثنين. لما نعمل اند بين الاشارة هذه والاشارة هذه، اللي راح يصير عندي اللي مع الزيرو راح يطير، لانه بده ينعمل له اندنج مع الزيرو، واللي مع ال1 راح يبين مثل ما هو. فالاشارة الاوتبوت اللي عندي هنا، الاوتبوت سيجنال، هذه راح تطلع عندي كالآتي. شكلها راح يطلع كالآتي. راح يطلع على سوا نص هيرتز، على سوا نص ثانية تقريبا، بكون في عندي إشارة، وبعدين بتصير أوف، وبعدين بتصير عندي إشارة، وبعدين أوف and so on. إذا اللي راح نسمعه، راح نسمع طوط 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 طوط. هذه طبعا مش مرسومة 100% بنفس العدد السيجنالز. هذه ترددها راح يكون 1024 هرتز. واذا اخذناها من ال 512 برضه ممكن يطلع لي صوت بجوز يكون افضل. راح نجرب في التجربه. فاحنا هاي الاشاره راح نوديها على السبيكر مثل ما بتعرفوا. وكمان وصلنا السبيكر، في يعني السبيكر راح يكون جزء منه على جراد، وجزء منه تيجي الاشاره، ومن هنا راح يطلع عندي الصوت. فهذا راح يعطيني الشكل الاول للبيب اللي راح نعمله كالارم، وهذا مشهور كثير يعني. الجزء الآخر اللي أنتم راح تصمموه، أنا تقريبا صممت لكم الدائرة هذه، وهذه ما عليكم إلا تطبقوها، وما عليكم إلا بقية الأجزاء إنكم توصلوها بشكل صحيح. هذا العداد راح يعد من 000 باستمرار لا يصل ال1 1 1 1 1، ورد برجع مرة ثانية للزيرو. فهو باستمرار بعد از 12 بت كاونتر. مثل ما قلنا، كل مرحلة بتعمل enabling للمرحلة اللاحقة. طيب هذا الجزء الأول اللي راح نعمله. الجزء الآخر بدنا نعمل كالآتي. الإشارة، خلينا نرجع على آه اللي شفناه. آه خلينا نرسمها هون. الجزء الآخر من الإشارة بدي إياه يكون كالآتي. طبعا هذه هون قلنا راح تكون 1 سكند من هون لهون، 1 سكند من هون لهون. طبعا راح تكون نص سكند لأنها سكوير ويف، فهي نص سكند. فهو نص سكند بتطلع عندي الإشارة، ونص سكند بتطفي، فبيطلع عندي الصوت اللي هو طالع طوط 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 إلى آخره. الآن علشان يطلع الشكل الآخر، الإشارة الثانية، بدنا تفكروا فيها. اللي راح يطلع لي كالآتي: طلع لي نفس الشكل السابق، طلع لي منه 4. فهذه من هون لهون راح تكون عندي هاي سكند، وكمان سكند، وكمان سكند، وكمان سكند. اوكي. فبتكون طولها هاي 4 سكند، وبعدين بده يظل اوف لمدة 4 سكندز كاملين. اذا 4 سكندز بيكون في عندي الاشارة هاي طالعة 4 سكندز، وعندي 4 سكندز اخرى الاشارة مش طالعة. فحتى نحصل على الشكل هذا كما قلنا، اذا بلشنا ب 1024 هرتز راح يكون عندي 512 256 128 64 32 16 8 4 2 1 نص وربع. هنا ربع هيرتز، يعني هاي بتكون طولها 4 سكندز. فهذه ما راح تكفينا في الواقع، لذلك يمكن راح نحتاج نغير الفريكونسي هاي. بدل ما تكون 1024 نحطها حوالي 512 هرتز. فإذا طلعناها حوالي 512 هرتز، هذه بتصير هنا حوالي 8 هرتز. اوكي. يعني البيريود تبعها بتكون 8 سكند، فبتصير 4 سكند اون و4 سكند اوف. فبامكاني استخدم هاي الاشاره علشان اطلع الصوت اللي او الشكل هذا. فكروا فيها، وان شاء الله انكم يعني تهتدوا للحل. حلها بسيط جدا، يعني بدها كمان another and gate. هذا بالنسبه لتجربه الاسبوع الثاني.